مرحبا بكم متابعي قناة فامارس تي في. نشرت رملة الذويبي طليقة الإعلامي علاء الشابي اليوم الاثنين 30 جانفي 2023 مقطع فيديو على حسابها الخاص ظهرت فيه في حالة هستيرية بعد عثور إحدى المواطنات على صورتها بإحدى المقابر وعليها طلاسم شعوذة وسحر. وعبرت رملة عن استيائها من ذلك طالبة من متابعيها مساعدتها، وقالت: يا جماعة سامحوني داخلة بعضي، صاحبتي بعثت لي تصاور وقالت لي يا أخي هذه أنت، فما واحدة مهبطة تصاور متاع السحر لقاتو ومنهم تصويرتي انا، كلي نرعش مانيش عارفه اش نعمل، عاونوني وشوفوا معايا شنو الحكايه. واضافت: اللي عمل حاجه هكا نقول له حسبي الله ونعم الوكيل، انا ايماني بربي قوي برشا واللي مكتبه لي ربي باش يصير لي. كيفاش مازالت عباد تضر في عباد اخرين لهالدرجه خيبوبه وانحطاط. وانت عزيزي المشاهد ما تنساش الاشتراك في القناه باش يوصلك كل جديد.